السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصدقائي الأعزاء. أهلا بكم بقناة عباس بيدي. قبل لا أبدأ تصوير هاي الحلقة صار معي موقف كلش غريب، وبالمناسبة إنه هذا الموقف هو اللي خلاني أسوي عنوان هاي الحلقة وأبحث عنها. الموقف بكل بساطة إني فتحت التليفون حتى أدور عن حاجة معينة، بس خلال ثواني تركيزي اتشتت ورحت لمواقع التواصل الاجتماعي وقضيت ساعات. بس المشكلة مو هنا، المشكلة إني حتى بعد الساعات اللي قضيتها بمواقع التواصل الاجتماعي نسيت أبحث عن الشغلة اللي أنا أصلا قاصدها ورايح أدور عنها. وهذا الموقف ما صار وياي مرة ولا مرتين، وإنما تكرر عدة مرات. فحاولت أدور عن السبب وأبحث، واكتشفت انه مو اني واحد اللي يعاني من هاي السالفة، وانما هاي السالفة هي عبارة عن ظاهرة مجتاح البشرية بشكل كامل، واغلب الناس قاعد يعانون من عندها. وهاي الظاهرة طلعت مو بس ظاهرة عابرة، وانما لها اسم علمي اللي هو الزهايمر الرقمي. ومرض الزهايمر الرقمي يا صديقي مو مثل الزهايمر العادي اللي يسبب تلف دائم بالخلايا، وإنما هو تغير وظيفي بالدماغ. وعلى الرغم من ذلك أنه النتيجة واحدة اللي هي ذاكرة ضعيفة وتركيز وانتباه مشتت. فشلون تغير دماغ البشر اللي يحفظ خرائط مدن كاملة ودواوين شعر براسه بدون ما يرجع للأجهزة الإلكترونية، وصار ينسى حتى يوم وتاريخ ميلاده؟ وهذا الشيء هو اللي راح نعرفه اليوم بحلقتنا من عباس بيدي. زين، خلينا نبدأ بالسؤال الأساسي والمهم بهاي الحلقة: ليش ذاكرتنا صارت ضعيفة مقارنة بأجدادنا؟ التفسير العلمي يا صديقي لهذا الموضوع هي ظاهرة علمية اسمها الكوجنيشن اوف لودينج أو التفريغ الإدراكي. بكل بساطة يا صديقي، الدماغ عضو عملي وذكي إلى أبعد الحدود، فلما يشوفك قاعد تستخدم أدوات خارجية حتى تأدي وظائفه، هنا راح يقول لك رحم الله والديك لا تتعبني، خليني قاعد ومنتج على صفحة. ومثال على هذا الشيء مثلا لما تروح للسوق ويقول لك مثلا 14 زائد 35، ما راح تتعب عقلك وتطلع ناتج هاي العملية الحسابية، وإنما راح تجر تليفونك بسرعة وتطلع الحاسبة وتطلع ناتج هذا المعادلة. ومثال ثاني مثلا لما يقول لك على رقم معين، قبل راح تفتح النوت أو الملاحظات وراح تكتبه. والشغلة الثالثة مثلا لما تمشي بطريق ما تحفظ المعالم وأسماء الشوارع وأسماء المدن، وإنما راح تقول أعتمد على الجي بي اس يوصلني للمكان. كل هاي الأشياء لما تسويها قاعد تستبدل وظائف العقل بالحفظ والاستذكار، وقاعد تعتمد على التكنولوجيا اعتماد كامل. وحتى نثبت هذا الكلام، بسنة 2011 اجت الباحثة بيتس سبارو وجابت مجموعتين من الناس، وهاي المجموعتين انطتهم نفس المعلومات بالضبط، وقالت لهم انه هاي المعلومات لازم تدخلوها على الكمبيوتر. بس الفرق ان المجموعة الاولى قالوا لهم انه هاي المعلومات راح تظل مخزنة على الكمبيوتر وممكن ترجعوا لها، والمجموعة الثانية قالوا لهم لما تدخلون هاي المعلومات راح تنحذف تلقائيا من الكمبيوتر. المصادفة الغريبة ان النتائج كانت صادمة. المجموعة الاولى اللي قالوا لهم ان المعلومات راح تظل مخزنة على الحاسبة، لما اجوا يسألوهم بعدين عن المعلومات ما قدروا يتذكروها، وانما تذكروا طريق الوصول للمعلومة، يعني حفظوا المجلد اللي خزنوا به المعلومات حتى يرجعوا له ويطلعون المعلومات لما يحتاجوها. والمجموعة الثانية اللي قالوا لهم ان المعلومات راح تنحذف من الكمبيوتر بقوا مستذكريها بالتفاصيل الدقيقة. ومن هاي الدراسة انطلق المصطلح العلمي تأثير جوجل أو الجوجل إفكت. هاي الظاهرة معناها أن الدماغ البشري بعصر التكنولوجيا قام يتذكر الطريق الوصول للمعلومة، بس ما يتذكر المعلومة نفسها. يعني اليوم مثلا اي شيء تريد تبحث عنه موجود على النت، فانت راح تتذكر مثلا اذا تريد تجيب معلومه معينه تتذكر اسم الموقع وتتذكر طريقه الدخول للموقع، بس ما تتذكر المعلومه نفسها. وهنا تكمن المشكله يا صديقي، لان الدماغ مثل العضله ويطبق عليها قانون use it or lose it. يعني اذا الدماغ ما تستخدمه بشكل يومي بالحفظ والاستذكار، تستخدم كامل مهاراته، فبمرور الوقت راح يضعف وتقل هاي المهارات. فعندك منطقه بالدماغ اسمها الهيبوكامبس. هاي المنطقة يا صديقي عبارة عن تشابكات من الألياف العصبية، وظيفتها تحويل الذاكرة قصيرة المدى إلى بعيدة المدى. فلما تعتمد بشكل كامل على التليفون وما تتعب نفسك بالاستذكار والمراجعة، هاي المنطقة راح تضعف تدريجيا وتقل قابليتك على الحفظ والاستذكار. فبكل بساطة احنا ما صرنا ننسى لأن كبرنا أو صابنا مرض معين، وإنما حلنا وظيفة العقل للسيرفرات والأجهزة الذكية. إذا كان الكوجنيشن اوف لودينج يخليك تنسى المعلومة، فخليني أقول لك إنك مشكلة ثانية عويصة وتعيسة. هاي المشكلة يا صديقي ما تخليك تحفظ المعلومة من الأساس، مثل ما سمعت، ما تخليك تحفظ المعلومة من الأساس، لأن هاي المشكلة تضعف تركيزك وتخلي انتباهك مشتت. وهاي المشكلة يا صديقي هي السوشيال ميديا. وكنا نعرف لما الإنسان ما يكون مركز أو انتباهه مشتت راح يصعب عليه فهم وحفظ المعلومة، فبالتالي الإنسان اللي ما يفهم المعلومة زين ما راح يقدر يحفظها بشكل جيد. فحتى نفهم اللي قاعد يصير ويانا وبداخل أدمغتنا لازم نفهم ناقل عصبي مهم وهو الدوبامين. ومثل ما تعرف ومثل ما أنا قلت لك سابقا أن الدوبامين مو هرمون السعادة مثل ما شائع عليه، وإنما الدوبامين هو عبارة عن ناقل عصبي مرتبط بالرغبة والمكافآت بشكل أكبر. زين، شنو علاقة الدوبامين بالسوشيال ميديا بالتركيز المشتت؟
خلينا افهمك وحدة وحدة. قديما هذا الهرمون كان ينفرز عند اجدادنا وابائنا لما يكملون مهمة صعبة، مثلا صيد او اداء مهمة صعبة او قراءة كتاب وفهمه او حل مشكلة معينة، فكان ينفرز هرمون الدوبامين لما تسوي شيء صعب. بس بوقتنا الحالي لما تقعد على السوشيال ميديا وتفتح الريلز مثلا او الشورت، مثلا طلع لك الفيديو الاول عجبك اخذ الدوبامين، الفيديو الثاني ممل وبطيء فما عجبك فقلبت، والفيديو الثالث صادم ومشوق، فانت هنا راح تظل تباوع وتاخذ جرعه من الدوبامين. فاللي قاعد يصير هنا ان دماغك قاعد يتعود على جدول من المكافآت العشوائيه واللي مو محسوبه، فانت ما تعرف الفيديو الجاي ممكن يعجبك وتاخذ دوبامين او لا وتعبره. وهاي الطريقه يا صديقي هي اسرع وسيله لبرمجه الدماغ على ادمان سلوكي. المشكله الاكبر هنا هي الاتنشن سبان او مده التركيز. دماغنا تعود على محفزات سريعه تتغير من 10 الى 15 ثانيه، فالصدمه تكون لما تكون قاعد بمحاضره او شيء يتطلب منك عمل لعده ساعات. هنا دماغك راح ينصدم لان ما متعود على كمية هذا الضغط ومدة التركيز، فتحس نفسك انك مشتت وما عندك تركيز. فالدماغ هنا يشوف انه هاي المهمة مهمة بطيئة ومملة، ويخلي عندك شعور بالملل حتى تنسحب من هاي المهمة وتدور على اقصر طريق ترجع بيه للشاشة وترجع تاخذ مكافآت الدوبامين السريعة والسطحية. زين اذا الدماغ تركيزه مشتت وقاعد ياخذ مكافآت عشوائية من الدوبامين وما قادر يحفظ ولا يسترجع المعلومات، شلون ممكن نشتغل وننجز بالعمل او ندرس ونحقق نتائج؟ خليني اقول لك يا صديقي انه التركيز حاليا بوجود الشاشات مستحيل يكون 100%، والتركيز عندك راح يكون مشتت مثل قطع الليجو الصغيره المنتثره بكل مكان. يعني تركيزك ما راح يكون 100% بالشيء اللي راح تسويه، وانما انت موزع التركيز على عده اشياء من حولك. فخلينا نعطيك مثال بسيط على هذا الموضوع. تخيل طالب قاعد يدرس وبصفه التليفون، وكل دقيقه يباوع للاشعارات ويرجع يقرا شويه، ويروح يشوف فيديو قصير ويرجع يقرا شويه. هذا الطالب راح يعتقد انه قاعد يسوي مالتي تاسكينج او تعدد مهام، بس بالحقيقة يا صديقي هذا الشيء غير موجود، لان دماغك اصلا ما يقدر يسوي مالتي تاسكينج لعدة اشياء تحتاج تدقيق وتركيز قوي. وهنا يجي دور الباحثة والكاتبة ليندا ستون اللي صاغت لنا مصطلح مرعب للتعامل ويا الشاشات الرقمية، واللي هو الكونتينوس بارشال اتنشن، يعني الانتباه الجزء المستمر. هذا المصطلح يا صديقي معناه انك انت ما قاعد تركز بشغلتين بوقت واحد، وانما قاعد تسوي تاسك سويتش اللي هو تبديل بين المهام. فكل ما تبدل انتباهك بين الكتاب والتليفون وترجع للكتاب مرة ثانية وتحاول تركز، دماغك هنا راح ينصدم ويستهلك طاقة عالية حتى يسوي ريسيت ويرجع يركز بالكتاب مرة ثانية. وهاي العملية تترك أثر بالدماغ اسمه الاتنشن ريزيديو، معناه بقايا من الانتباه. يعني لما ترجع للكتاب مرة ثانية وانت كنت تتباوع بالتليفون، دماغك راح يحاول يركز بالكتاب، بس بنفس الوقت اكو جزء من الدماغ بعده معلق ومركز بالفيديو او المسج اللي شفته بالتليفون. وهنا انت ما قاعد تركز 100% بالشيء اللي قاعد تقراه او الشيء اللي قاعد تسويه. وتعرف شنو ثمن التنقل السريع بين المهام؟ يا صديقي ثمن التنقل السريع بين المهام هذا راح يجي عندك البري فرونتال كورتكس، لان كل ما تجي تحاول تركز مرة ثانية راح تستهلك كميات عالية من الجلوكوز والاكسجين، وبالتالي دماغك راح يتعب بشكل اسرع. وهذا الشيء يخليك تحس بنهاية اليوم انك مجهد وتعبان ذهنيا وانك اديت الكثير من المهام، بس بالحقيقة انت ما كنت مركز والانتاجية مالتك كانت صفر. والامر من هذا انه هذا النمط من الحياة راح يخلي عندك افراز الادرينالين والكورتيزون بصورة عالية، فراح يدخل عقلك بحالة الطوارئ ويخليك عايش بقلق خفي مستمر. والنتيجة لهذا الشيء فانت ما قاعد تشتغل بانتاجية ولا قاعد تحقق شيء حقيقي، وانما قاعد تاثر على دماغك وتخليه غير قادر على حفظ واسترجاع المعلومات على المدى البعيد. زين بعد كل هذا الكلام المرعب عن الزهايمر الرقمي وتفتيت الانتباه، هل الحل ان ندب التليفونات ونرجع للكهوف؟ اكيد لا، لان التليفونات صارت اليوم جزء من حياتنا ومن عملنا. فالحل اللي لازم نسويه ان نعيد تاهيل الدماغ ونعيد تدريبه، مو نستغنى عن التكنولوجيا بشكل كامل. وهذا الشيء ممكن نسويه من خلال 3 خطوات. الخطوة الأولى هي الصيام الرقمي لمدة ساعة كاملة، وهاي الساعة لازم تكون أول ما تقعد من النوم. يعني أول ما تقعد من النوم لا تروح قبل للتليفون وتفتحه وتشوف شكو ماكو، لا خليك أول ساعة مبتعد عن التليفون بشكل كامل، وهذا الشيء راح يضمن لك إنك راح تكمل يومك بهدوء وتركيز. والشغلة الثانية هي تدريب الذاكرة المكانية والعددية، يعني تدرب الهيبوكامبس أو منطقة الحصين عندك، من خلال انك مثلا لما تمشي بطريق عارفه نص ونص ركز باللافتات واماكن واسماء الشوارع، حتى تتدرب عندك هاي الذاكره تعتمد عليها بشكل اكبر. والنقطة الثالثة هي التركيز العميق او القراءة، يعني كل يوم خصص لك من 20 الى 30 دقيقة تقرأ بها كتاب او تسوي شيء يحتاج تركيز. طبعا هذا الشيء اللي لازم تسويه لازم يكون بعيد عن التليفون وما تستخدم به التليفون نهائيا. في البداية راح تحس انه هذا الموضوع ثقيل وصعب عليك، طبعا هذا الشيء راح يصير وياك بسبب انسحاب الدوبامين، بس صدقني انه هذا الموضوع كلش مهم، لان دماغك قاعد يرجع يبني المسارات العصبية بشكل احسن. وبالنهاية دماغتنا هي اغلى شيء عندنا، فلازم نحافظ عليها ونحميها ونطورها.
ولازم ننوه أن معظم المنجزات البشرية ما صارت بسبب السرعة وتشتيت الانتباه، وإنما صارت بحالات التركيز العميق. المرة الجاية اللي تفتح بيها التليفون حتى تسوي شغلة معينة ودماغك يشرد ويروح لمكان ثاني، تتذكر إنه هذا الشيء ما أجى صدفة، وإنما هذا إنذار مبكر من الدماغ حتى تحميه وتحافظ عليه. فهاي كانت حلقتنا اليوم من عباس بيلي. إذا عجبكم الموضوع والحلقة انطونا لايك. نشوفكم على خير، في أمان الله.